الى راهم تاكلين الشركة باش انني محبس لهم الشركة. حنا نوخر يا خويا وتجي الشركة. انا نكمل هذا ال bilan تاعي 2021، الحمد لله. 2020 راه محطوط ça y est في la fédération، في les impôts، tout est normal، le rapport du commissaire aux comptes. نكمل 2021، راه باقي له شهر ولا شهر ونص، نكملوا له ال bilan اخويا ويجيبوا شركة وراهي ليهم. يعايروك في الاخر وهذه وما كاش الامن، ما كانش، راني بوحدي ما نجمش. وهذو اللي كيما يقولوا actionnaires تاعهم يتقدموا، علاش ما يدوش المسؤولية؟ كل actionnaire يدي المسؤولية تاعه. actionnaire غير بالكوار لازم يجوا ويتقدموا. واني قلت كاع الناس اللي يحبوا المولوديه يجوا، حليت الباب لكل tout le monde. محيوي أكد بأن كل الأبواب مغلقة من الناحية المالية، أغلقت عليه، خاصة مع تصريح والي الولاية الأخير وشح الشركات الممولة هذا الموسم. دروك حنا ما فهمناش واش راهم باغيين وشكون هذا اللي راه مور هذا، ما نقول لي فلان ni فلان. donc انا ما فهمتش هذا العام les sponsors حتى واحد ما جا. الماء هو التالي ما كانش، إفري ما كانش، سومام ثاني كتبنا لهم ما كانش، Maghreb Emballage ما كانش، ايبروك ما كانش. دروك انا باش غادي donc ما فهمناش est-ce que كتبوا لهم، ما عرفتش داروا لهم ولا شو داروا، الله اعلم. انا ما فهمتش.